سلام. اليوم فطيره محشيه، كنحتاجوا لها 500 غرام ديال الدقيق، معلقه ديال الخميره، جوج المعالق ديال الحليب powder، معلقه ديال السكر، معلقه صغيرة ديال الملح، ربع كاس ديال الزيت، خمارة بيضاء، الماء دافي. باش غادي نجمعو، كنخلطوا النواشف كامله، كنزيد عليهم الزيت ومن بعد كنبدا نزيد الماء بشوية بشويه، وفي الاخر كنزيد الملحة وكنخليها تدلك مزيان مزيان حتى كنحصل على عجينه لينه. هنا من بعد ما تجمعت ليا العجينة كناخذوا نديروا الحشوه. الحشوه عندي بصله مشحره مع الملحة والبزار والزيت وشوية ديال الربيع. انا كثرت هنا الربيع لان كيجي لذيذ وزوين. عندي بطاطا مسلوقة ومهروسه، وعندي ال fromage mozzarella، انا درت اللي بغى يدير الفروماج الاحمر يديرو، وعندي بواطه ديال الطون اللي محيده ليها الزيت. صافي كناخذوا العجينة، كنخرجوا منها الهواء من بعد ما كنخليها ترتاح واحد 10 دقائق، وكنخرج منها الكرات القياس اللي انا بغيت. انا درت وحده كبيرة ودرت الباقي غنديرهم صغار. من بعد غادي نحل الكره، غادي ندير البطاطا مسلوقة غير في الماء والملحه، ما درنا لها حتى شي حاجة. صافي كندير ديك البصله اللي مشحره مع شوية ديال الربيع والعطريه، غير الملحة والبزار والزيت. صافي وكنديروا الطون، كنحاولوا نحلوا العجينة باش تجي هذيك عامرة من الجناب كاملة، يعني منين نبغيو ناكلو الحشوه تكون عامرة من كلشي، ماشي جهة عامرة وجهه خاوية. صافي ومن بعد كندير واحد شوية ديال الموزاريلا من الفوق. ومن بعد صافي كنجمع هذيك الكره عندي، كنحاول نجر العجينة كيف ما كتشوفوا العجينة اللي هنا ما كتقطع ما حتى شي حاجة، وحتى مني بغيت نطلقها راني ما درت لا دقيق لا حتى شي حاجة، طلقتها هكاك غير بشوية غير رشات. صافي وغنعاود نجمعها مزيان مزيان ونسدها وما نخلي حتى شي بلاصة محلولة باش ما تخرجش لينا الحشوه من بعد. صافي نخليها ترتاح ومن بعد نعمر ثاني دوك الكرات الصغيورين حتى همايا نفس الطريقة، يعني نمشي عليها كاملين حتى كنكملهم كاملين. ومن بعد عاش غادي نرجع نحلهم، نقرصوهم بايدينا اولا بالمدلك، ماشي مشكل بحال. صافي الصغار كنديروا لهم نفس الطريقة اللي درنا للكبيره، كندهنهم بالصفر ديال البيض وكنرشهم بواحد شوية ديال ال pavot، كندخلهم للفران، كل وحده والفران ديالها، يعني كتقابليهم حتى كيطيبوا مزيان من الفوق ومن التحت. صافي وهذا هو الشكل ديالهم. كنتمنى ان الوصفة ديال اليوم تنال اعجابكم. شكرا على المتابعة والى اللقاء.